إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونسترضيه. الحمد لله رب الأكوان المشرق بنوره كل مكان الدائم جل جلاله قبل خلق الأسنان الباقي جل جلاله وكل من عليها فان. نحمده تبارك وتعالى بالقلب مع اللسان، ونعوذ بنور وجهه من نزغات الشيطان ونسأله جل وعلا أن يؤمننا يوم الفزع الأكبر، وأن يرزقنا شفاعة النبي العدنان. وأشهد أن لا إله إلا الله، خضع لعظمته كل شيء، والشمس والقمر خلق بقدرته كل شيء، والسماء رفعها ووضع الميزان، أنزل من السماء ماء فأخرج به ثمارا وأنهارا وجنات وأغصانا. سبحانه هو الحنان. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله إلى الإنس والجان، ما نطق عن الهوى بل وحي على القلب ومنطوق باللسان. تعلم من شجاعته الشجعان وسار